مساء الخير حبايبي، بقدم لكم في الفيديو بتاع الليلة الدوائر والأجهزة الإلكترونية التي تعمل باللمس. معروف إن اليد البشرية بتحتوي على جهد صغير، جهد تيار صغير جدا كإشارة يعني. فأنا يعني بستعين بالإشارة اللي موجودة في أصبع اليد في تشغيل دايرة إلكترونية زي أجهزة التلفزيون. عند لمسها ممكن تعمل دوائر الإنذار ضد سرقة السيارات مثلا، دوائر الإضاءة زي الأباجورات أو الأقفال اللي بتعمل أو بتديني إنذار معين من مجرد لمسها. الشاشات الحديثة في الكمبيوتر وفي الموبايلات وكل واللابتوب، كل الأجهزة ديت ممكن تشتغل عن طريق اللمس. لازم هنا بقى نفرق في حاجة مهمة جدا، خلي بالكم وركزوا معايا. في فرق بين اللمس اللي بيشتغل بالتكنولوجيا الحديثة زي ما هنشرح في الفيديو، زي اللمس مثلا لشاشات الموبايلات مثلا، وبين الأجهزة اللي هي بتعمل بتقنيات نقدر نقول عليها قديمة شوية، اللي هي من مجرد لمسها بتعمل بطريقة معينة زي برضو ما هنشوف في الشرح في الفيديو. يبقى نفرق ما بين التكنولوجيا الحديثة اللي بنستخدمها في اللمس وتكنولوجيا نقدر نقول عليها قديمة شوية، برضو الأجهزة التي تعمل بطريقة يعني قديمة شوية لكن برضو بتشتغل وبكفاءة. أجهزة الإنذار اللي بتبقى موجودة في السيارات بتبقى أجهزة موجودة مجرد إن أنا بلمس جسم السيارة بشغل الدايرة الإلكترونية اللي موجودة. وممكن بتستخدم الدوائر المتكاملة أو الترانزستورات أو الترياك أو السيرستور، بيبقى موجود في الدايرة ديت. مجرد الإشارة اللي جاية من لمسة إيديا بتشغل الدايرة، وبيبدأ الدايرة تضرب لي إنذار، يعني تعرفني إن في حد لمس السيارة ديت. الأباجورة مثلا كوسيلة إضاءة ممكن تعمل باللمس، مجرد ان انا بلمسها، بلمس القاعدة بتاعتها المعدنية برضو بتضيء. وبتبقى الدايرة الإلكترونية اللي موجودة في الأباجورة ممكن تكون بتستخدم برضو الدايرة المتكاملة أو الترانزستور أو الترياك أو السيرستور. كل دي عناصر ممكن استخدمها. يعني مثلا الترياك، مجرد ان انا لو لمست البوابة بتاعت الترياك ممكن الترياك يشتغل ويعدي لي تيار ويشغل لي الاباجورة ديت تضيء يعني. فممكن استخدم اي وسيلة لتشغيل الدايرة وتعطيني الاضاءة بتاعتها. التلفزيون ده نزل في منتصف السبعينات، يعني لو قلنا مثلا سنة 75 أو 74 أو 73 حتى، يبقى ممكن نقول إن عمر الجهاز ده 50 سنة. وأنا شخصيا اشتغلت في الجهاز ده وجالي منه أجهزة في نص منتصف السبعينات يعني وصلحتها. الجهاز ده فيه حافظة معدنية أنا بشاور عليها فوق أهيت، عند لمسها الجهاز بيشتغل، ولما المسها مرة تانية الجهاز بيطفي. الجهاز ده كان ناشونال والموديل بتاعه موجود اهوت، وانا عندي الدايرة الالكترونية بتاعته، وزي ما قلت لحضراتكم انا اشتغلت فيه ويعني كان فيه اعطال وقدرت اصلحها. لكن المفاجأة بقى اللي هتبقى لحضراتكم دلوقتي اللي هي الدايرة اللي بتشتغل وبتعطي الباور الحافز علشان الجهاز يشتغل، يعني الدايرة بتاعت التلامس هي دي اللي هتبقى المفاجأة. هوريها لكم. انا طبعا صورت الدايرة ديت من الكتالوج بتاع الجهاز، هو الكتالوج انا محتفظ بيه لغاية الان وعندي يعني. الدايرة زي ما انتوا شايفين كده، طبعا دي مش دايرة التلفزيون، لا، دي الدايرة بتاعت التلامس فقط. يعني دي دايرة موجودة جوه التلفزيون علشان ألمسها الجهاز يشتغل، ألمسها مرة تانية الجهاز يطفي.
نقطة التلامس عندي القطعة المعدنية اللي أنا بشاور عليها اللي تحت ديت، دي نقطة التلامس. وزي ما انتم شايفين الدايرة فيها 7 ترانزستور، 7 ترانزستور، فيها عشرات المقاومات، عشرات المكثفات، فيها ديودات، فيها زنر. يعني نقدر نقول انها ممتلئة بالعناصر الالكترونية. واحد من حضراتكم هيقول لي كل العناصر ديت علشان خاطر تشغل لي التلفزيون بالتلامس. ارد واقول لحضرتك لان التكنولوجيا من 50 سنة كانت هي ديت. طبعا زي ما قلت جهاز ناشونال ياباني، وكانت التكنولوجيا في ذلك الوقت نقدر نقول عليها محدودة. كانت التكنولوجيا محدودة، ما كانش لسه ظهر الإشارات الرقمية والكلام ده، فكانت مجرد إن دايرة موجودة في الزمن ده يعتبر تقدم كبير جدا في تشغيل التلفزيون بالتلامس. دايرة جميلة جدا، وزي ما قلت لحضراتكم اشتغلت فيها، وجالي من التلفزيون ده في الوقت ده في منتصف السبعينات جالي منه وبعض الأعطال، ومنهم حتى أعطال في دايرة التلامس، وقدرت طبعا يعني أصلحها وارجع الجهاز يشتغل زي ما كان. طيب نبص بقى للدايرة اللي على الشمال ديت اللي هي دايرة تلامس في الوقت الحالي، في وقتنا الحالي، يعني في التكنولوجيا الحديثة. انا عندي الدايره هنا فيها 2 ترانزستور، ترانزستور موسفيت اللي هو اللي انا بشاور عليه ال 2N 7000، وعندي ترانزستور تاني اللي هو حافز اللي هو البي سي 237، وعندي مقاومتين 3 ومكثف وطبعا ريلي. طبعا واضح، بصوا الفرق بين الدايره ديت تلامس قديمه وبين دايره تلامس حديثه. بستخدم في التكنولوجيا الحديثة ما يسمى بالموسفيت او الافكت ترانزستور، الفيلد افكت ترانزستور، او ترانزستور تأثير المجال، فيلد افكت ترانزستور موسفيت. ذات قناة، القناة بتاعته او التشغيل بتاعه سالب ان تشانل 2N 7000، ده الرقم بتاعه. بستخدم الخاصية بتاعة الموسفيت عند التلامس في نقطة التلامس هنا، يقدر يشتغل الترانزستور ويديني إشارة تعدي من مقاومتين الواحد كيلو وتدخل على الحافز الترانزستور، والحافز يشغل الريلي. هنا عندي بقى الحفظتين بتوع الريلي اللي هو كمفتاح فتح وقفل، يقدر المفتاح يقفل ويشغل لي اي حاجة تخطر على بالي. ممكن يشغل لمبة، ممكن يشغل جهاز، ممكن يشغل اي حاجة تعمل عن طريق اللمس. طبعا الترانزستور الموسفيت زي ما شرحته مرة قبل كده ليه 3 اطراف. طرف بنسميه الجيت او البوابة، وطرف بنسميه السورس او المنبع، وطرف بنسميه المصب او الدرين. 3 اطراف، الجي والاس والدي، ده الاطراف بتاعت الترانزستور، وديت طريقة تشغيله طريقة سهلة. طبعا فرق واضح جدا بين الدايرة بالتكنولوجيا القديمة لكن كانت متطورة في ذلك الوقت، وبين التكنولوجيا الحديثة اللي شايفينها في دايرة بسيطة زي اللي قدام حضراتكم. نيجي بقى للحاجة المهمة اللي هو تشغيل مثلا كمثال يعني الموبايل عن طريق اللمس. هنا بقى بيختلف الطريقة عن التلفزيون اللي شرحته من شوية. هنا بقى قصة تانية خالص خالص، اللي هي ايه؟ انا بعتمد في تشغيل اللمس في شاشة الموبايل على جلد الانسان او بشرة الانسان او اليد البشرية. معروف ان اليد البشرية فيها تيار كهربي صغير جدا بستخدمه كإشارة لتشغيل او لتشغيل التلامس في الشاشة بتاعة الموبايل. طيب نبص كده هو، تعالى الطريقة اشرحها ببساطة جدا. عندي هنا الطبقة الاساسية بتاعت الشاشة اللي هي الركيزة الاساسية، عليها في هنا قطب شفاف جدا بيمر فيه تيار
كهربي صغير جدا في الطبقة اللي انا بشاور عليها ديت، اللي هي الخطوط الحمراء اللي موجودة عند التلامس. يعني حطيت صبعي هنا على مثلا جزء معين من الشاشة ولمست، بيبدأ التيار يدخل في ايديا او في اليد بتاعت اليد البشرية يعني عن طريق الصابع، وبيبدأ يهبط قيمة التيار نتيجة للتلامس. قيمة التيار هنا هتقل نتيجة التلامس. ينخفض التيار. يتم رصد الانخفاض بواسطة 4 أقطاب اللي هي موجودة على الأربع أركان اللي أنا بشاور عليها، وبنسميها إلكترودات. إلكترودات هنا في 4 إلكترودات على الأربع أطراف، والأربع أقطاب دول بيتم رصد الانخفاض اللي حصل في الشاشة نتيجة التلامس. ببدأ اخد الاشارة اللي هو الانخفاض في التيار، وابدأ ابعته للمعالج او للبروسيسور بتاع الموبايل. المعالج بقى هنا هو اللي نقدر نقول عليه العنصر الوحيد اللي يقدر يفسر كل شيء، وزي ما درسناه في عدة فيديوهات موجودة قبل كده، يبدأ يفسر كمية الانخفاض اللي حصل نتيجة التلامس، ويقدر يحدد النقطة اللي حصل فيها التلامس بدقة متناهية. ده المعالج او البروسيسور يحدد لي بالظبط انا لمست في انهي نقطة في الشاشة. انهي نقطة في الشاشة انا لمست فيها يقدر المعالج يحددها، ويقدر ينفذ الامر اللي جاله نتيجة التلامس. بس خلي بالكم بقى، كل القصة اللي انا قلتها ديت بتحصل في جزء من الثانية. يعني مجرد ان انا بعمل تلامس هنا على الشاشة، كل ده بيحصل اللي انا حكيته ده كله في جزء من الثانية، وبيبدأ يتنفذ الامر فورا وبدقة متناهية وبدقة شديدة جدا. ده التلامس عن طريق التكنولوجيا الحديثة اللي بتحصل في الشاشات الحديثة، زي شاشة اللابتوب أو شاشة التلفزيون اللي هو برضو بيشتغل بالتلامس على الشاشة نفسها يعني، أو الموبايلات أو أي أجهزة تعمل بالتلامس بهذه التكنولوجيا الحديثة. هناخد الدايرة ديت يعني تمرين لشاشة يعني او قصدي لدايرة تلامس. انا شخصيا عامل الدايرة دي في البيت، عاملها وحاطط لمبة على باب الشقة. مجرد ان في عندي حافظة معدنية صغيرة كده جنب باب الشقة بلمسها وانا نازل، اللمبة بتنور، تفضل منورة زمن معين، وانا طبعا بتحكم في الزمن ده زي ما هنشوف في الشرح، لغاية اما انزل من شقتي وتبدأ اللمبة تطفي. بعد الزمن ما بيخلص تبدأ تطفي. فهنا تكنولوجيا بسيطة جدا لتشغيل لمبة صغيرة عن طريق التلامس. انا بستخدم في الدايرة ديت مذبذب 3 خمسات، وشرحناه قبل كده طبعا وعارفينه. التلامس هنا بقى عن طريق الطرف رقم 2 في الثلاث خمسات. طرف رقم 2 كده هيبقى فيه هنا حافظة موجودة للتلامس، موجود هنا هوت على حرف على الطرف رقم 2 مقاومة 10 ميجا عشان تقفل لي الدايرة، لكن ما بتعديش النبضة بتاعت ايديا. يعني انا لما بلمس هنا النبضة او التيار الصغير اللي موجود في ايديا ما بيعديش من خلال المقاومة، ولكن بيدخل على الطرف 2 يشغل لي الاي سي. يبدأ يخرج اشارة من الطرف 3 زي ما درسنا قبل كده بالنسبة للمذبذب الثلاث خمسات. الاشارة اللي خارجة من طرف 3 تعدي من المقاومة وتدخل على القاعدة بتاعة الترانزستور البي دي 135. ده بيبقى حافز لتشغيل ملف الريلي. يبدأ ملف الريلي هنا يشتغل، يجذب الحافظة دي لبعض، الحافظتين دول طبعا دول من النحاس يعني، يلمسهم لبعض، يبقى ده زي مفتاح يوصل تيار لللمبة، اللمبة تنور. طبعا طرف من 220 واصل مباشرة لللمبة، والطرف التاني هتلاقيه معدي على الحافظة ويرجع كده على اللمبة. يبقى هنا لما يلمسوا لبعض اكن قفلت على المصباح اكن ينور، يقعد زمن معين. طيب الزمن ده انا بحدده ازاي؟ عن طريق المقاومة المتغيرة اللي هي ال100 كيلو
والمكثف اللي موجود تحت ده بحدد التايم بتاع الدايرة. معروف، وانا قلت قبل كده شرحت في كذا فيديو ان كل ما كبرنا قيمة الساعة بتاعت المكثف كبرنا الزمن، كل ما صغرنا من ساعة المكثف صغرنا الزمن، وانا اتكلمت في الموضوع ده قبل كده. يعني لما بكبر قيمة الساعة بتاعت المكثف هنا ممكن الزمن يكبر. هنا المكثف 47 مايكرو فراد، انا هشيله واحط مثلا 100 مايكرو فراد او 150 مايكرو فراد، كده انا بكبر الزمن واللمبة تقعد زمن اكبر. عن طريق تغيير قيمة المقاومة هنا انا بغير من قيمة التيار اللي واصل للشحن وللتفريغ، وبالتالي انا بغير من قيمة التيار اللي داخل على الطرف 6 والطرف 7، يبقى بغير من قيمة الزمن، يا بيكبر يا بيصغر حسب ما انا عايز. الدايرة بتشتغل ب 12 فولت، انا مشغلها عن طريق ترانس صغير زي ما هنشوف دلوقتي، والدايرة بتشتغل بكفاءة عالية جدا، اظبط الزمن من المقاومة المتغيرة، وبتشتغل بكفاءة عالية فوق ما تتخيلوا. طيب، الدايرة العملية قدام حضراتكم. طبعا الدايرتين دول زي بعض، بس فيهم واحدة انا حاطط فيها العناصر والتانية من غير عناصر، اللي هي المفروض نطبعها ونعمل عليها الدايرة اللي على الشمال. وهنا انا بحط العناصر علشان اوريكم المكان بتاع العناصر المستخدم في الدايرة. هنا واضح الدايرة انا شارحها بالكامل. عندي هنا داخل الترانس الثلاث اطراف اللي تحت دول، الترانس 12 0 12، بحط هنا 12 على ديود، وهنا 12 تانية على ديود، وهنا الطرف الزيرو اللي في النص بحط مكثف تنعيم، وهنا دايرة متكاملة رقمها 78 12 علشان تثبت لي الجهد عند 12 فولت. عندي الريلي اللي هو المربع ده ليه 5 اطراف، ادي 3 على اليمين وطرفين على الشمال. عندي هنا الترانزستور البي دي 135 اللي بيعمل لي عملية الحافز لتشغيل الريلي، وعندي الاي سي 3 خمسات مكانها، والكم مقاومة موجودين طبعا مشروحين هم في الدايرة النظرية. بالنسبة للريلي، الريلي اللي قدام حضراتكم اهوت ليه 5 اطراف، 3 على اليمين اللي هم الدوريات السوداء ديت، وطرفين على الشمال يبقوا 5 اطراف. عندي الطرف اللي فوق خالص والطرف اللي تحت خالص دول يعني الطرفين دول متصلين بالملف بتاع الريلي، يعني لو وصلت هنا ل 12 فولت الملف ده يشتغل. طيب، في عدم وجود تيار على الريلي الطرف واحد يلمس الاتنين. لما وصل تيار على الطرفين الحمر دول على ملف الريلي واحد يلمس لتلاتة، نقدر نقول ان ملف او قصدي الطرف واحد عبارة عن طرف قلاب، يا يلمس اتنين يا يلمس تلاتة. يلمس اتنين في حالة عدم وجود تيار، ويلمس 3 في توصيل التيار لملف الريلي. يبقى انا بستخدم الريلي دلوقتي حسب الدايرة بتاعتي، يا اوصل 2 يا اوصل 3 بالطرف واحد. الدايرة قدام حضراتكم اهيت كاملة، يعني ممكن نبص لتفاصيلها ونرجع لها تاني اهوت. عندي هنا ترانس 12 فولت، 12 0 12 اللي هو الطرف الاصفر والاصفر والاسود، 12 0 12. عندي دويل لمبة عادية بحط فيها لمبة عادية 220 فولت. عندي الريلي هنا 12 فولت طبعا، ومكتوب عليه اهو، مكتوب عليه تحت اهوت 12 دي سي فولت، بيشتغل على الدي سي يعني. عندي هنا العنصر بتاع تثبيت الجهد اللي هو ال 78 12 عليه السهم اهوت، المذبذب الثلاث خمسات، المقاومة اللي بغير منها الزمن، وهنا عندي حافظة حديد اللي هي بلمسها عشان اشغل الدايرة. الترانزستور هنا اللي هو البي دي 135 اللي بيعمل كحافز لتشغيل الريلي. اهو نرجع للدايرة، اهي الدايرة قدام حضراتكم، وفي هنا لمبة بيان صغيرة انا عاملها علشان لما اوصل التيار هنا في روزيتا هنا بدخل عليها ال 220 فولت. ال 220 فولت انا لازمني هنا الحاجتين، للملف الابتدائي بتاع الترانس اللي هو الاسلاك الحمراء ديت، ولتشغيل اللمبة
اللي هي في لمبة 220 فولت. طبعا هيبقى في طرف من ال 220 رايح مباشر للدويل، والطرف التاني لل 220 يعدي على الحافظة بتاعة الريلي ويدخل على الدويل. يعني هنا بستخدم الريلي كتشغيل مفتاح فتح وقفل، فتح وقفل. ومجرد ان انا بحط الفيشة او بوصل التيار بالروزيتا ديت، لمبة البيان هنا بتنور عشان تقول لي ان الدايرة شغالة. وزي ما اتفقنا دي عبارة عن حفظ حديد المسة علشان الدايرة تشتغل. دلوقتي بقى نروح مع بعض للجزء العملي علشان نكمل الفيديو بتاعنا. رجعت لحضراتكم تاني للجزء العملي. الدايرة اللي احنا شرحناها نظري نبدأ نشوفها من الناحية العملية. الدايرة قدام حضراتكم زي ما شرحناها في النظري، فيها العناصر بسيطة جدا جدا، مذبذب 3 خمسات، في مقاومتين، ريلي، ترانزستور حافز. وديت الدايرة طبعا نفذناها على برنامج احد برامج الكمبيوتر لعمل اللوحة المطبوعة. وانا شرحت قبل كده برنامج السيركت ويزارد بالتفصيل في احد فيديوهاتي علشان خاطر نقدر ننفذ الدايرة. الدايرة اللي قدام حضراتكم ديت الدايرة العملية بس عليها العناصر للشرح علشان اقدر اشرح عليها، فموجود عليها موقع العناصر اللي موجودة. لكن الدايرة نفسها بتبقى بالشكل ده، حجمها تقريبا حوالي 10 سنتي في 6، 10 في 6 اهيت. دي الدايرة العملية اللي هبدأ انفذها على لوحة الباكسولين. وعلشان محدش يقول لي عملتها ازاي، ارجع حضرتك للفيديو بتاع تنفيذ الدايرة الالكترونية نظري وعملي. ممكن احط لكم اللينك بتاع الفيديو في الوصف تحت. ارجع للبرنامج هتلاقي الموضوع بسيط جدا جدا. بعمل الدايرة نظرية وبعد كده نفس البرنامج بيعمل لي الدايرة عملي. هتطلع بالشكل ده. ببدأ اطبعها وانزلها على الباكسولين وبعد كده ببدأ انفذها. طيب نبدأ نشوف الدايرة بتاعتنا. الدايرة بتاعتنا اهيت. الدايرة بسيطة على فكرة، بس علشان ما حدش يقول لي ايه لا ده الدايرة اللي انت وريتها لنا حجمها صغير، بتقول 10 سنتي في 5 سنتي، طب دي كبيرة. طبعا الدايرة ديت معمولة للشرح علشان اشرح عليها، لكن اما باجي اعملها عملي بتبقى حجمها صغير جدا، ما بتاخدش الحجم ده كله. عندي هنا ترانس 12 0 12، 3 اطراف خارجين من الترانس، اصفر اسود اصفر 2 12. ومعنى ان الترانس بيخرج لي 2 12 يعني التوحيد هيبقى 2 ديود. ادي ديود وادي ديود، يوحد لي موجة كاملة. بعد كده بنعمهم بالمكثف 1000 مايكرو فراد، وبعدين بثبتهم بالاي سي 78 12 اللي هي نقربها شوية كده نشوفها اهي 78 12 ديت. وهنا المكثف اهوت 1000 مايكرو فراد 16 فولت. بقدر اثبت الجهد عند قيمة 12 عشان يبقى يشغل لي الدايرة بكفاءة، لازم يبقى مثبت. عندي هنا الثلاث خمسات اللي هي بتقوم بعمل المذبذب NE 3 خمسات. المكثف اللي هو المفروض بيشحن ويفرغ موجود اهوت. وبعدين عندي هنا الترانزستور اللي هو الحافز بتاع الريلي، ممكن نشوف رقمه اهوت BD 135 زي ما شرحت في النظري. BD 135 ترانزستور باور، يعني بيقدر يعمل لي تشغيل الريلي، حافز للريلي يعني يقدر يقومه ويشغله. ده الغرض من الحافز بتاع الريلي اهوت. نشوف هنا مكتوب عليه كام. مكتوب تحت خالص 12 فولت دي سي. وطبعا الامبير بتاعه بيتراوح ما بين 7 امبير و10 امبير. امبيره عالي يعني بيقدر يستحمل اي حمل موجود عندي في الدايرة. والمقصود بالحمل اللي هي اللمبة.
اللمبة ديت هي الحمل اللي موجود على الرشتين بتوع الريلي كمفتاح فتح وقفل. في روزيتا في الجنب اهيت بدخل عليها ال 220 من الفيشة. ال 220 يوصلوا للملف الابتدائي بتاع الترانس، وبيوصلوا طرف منهم يوصل لللمبة هنا مباشرة او للدويل، والطرف التاني يعدي على الريشة بتاعت الريلي ويرجع للدويل تاني علشان خاطر يعمل كمفتاح فتح وقفلة. عندي هنا قطعة من يعني انا جايب مسمار كده الاوز حديد اهوت، شايفينه اهو، مسمار قلاوص كده علشان يعمل عملية التلامس. اما بلمس المسمار ده كده عملت عملية التلامس. طبعا اي قطعة معدنية مفيش عندي مشكلة علشان خاطر تقوم لي الدايرة. عندي هنا في مقاومة متغيرة اهيت علشان خاطر نشوف القيمة بتاعتها 100 كيلو، علشان تغير لي من الزمن بتاع تشغيل المصباح، تزود لي الزمن او تقلل لي الزمن حسب ما انا عايز. يبقى المقاومة ديت عرفنا الفايدة بتاعتها. نقدر نجرب الدايرة ونشوفها. نجيب لمبة 220 نركبها هنا في الدويل، ونحط الكهرباء، نشغل الكهرباء. طبعا لما الكهرباء تشتغل عندي لمبة بيان هنا نورت، دليل على ان الدايرة شغالة. لمبة البيان اهيت، اللمبة هنا منورة، يعني اهو لو طفيت الكهرباء اللمبة طفت، نولع كده يبقى ايه الدايرة شغالة كلمبة بيان. وطبعا ممكن انا الغيها اللمبه ديت لو مش عايز، ممكن الغيها في الدايره بتاعتي مفيش مشكله، انا عاملها كده علشان تبقى طيب نيجي بقى للتلامس اهوت. القطعه المعدنيه هلمسها، اللمبه نورت. ممكن نطفي كده ونشوف اهي اللمبه منوره، وتقعد الزمن اللي انا ظبطت بيه المقاومه المتغيره ممكن تقعد. طيب انا عملت بقى طفت اهيت، نعيدها تاني. انا عملت تيست يعني جبت ساعة كده بالثواني وقعدت اشوف الزمن قد ايه. لقيت ان المقاومة لما بتبقى ادنى حاجة هنا اهوت كده طفت، بتقعد حوالي تقريبا 12 او 13 ثانية. لما بجيب المقاومة هنا على اعلى حاجة بتقعد حوالي من 25 ل 30 ثانية، يعني نص دقيقة تقريبا. طيب برضو نشوف كده النص دقيقة دول. انا جبت كده المقاومة على اقصى حاجة، نعمل التلامس. هتقعد حوالي ما بين 25 و 30 ثانية، يعني ممكن توصل حوالي نص دقيقة، ممكن توصل نص دقيقة شغالة. يعني عايز اقول كده كم ملاحظة كده ناخد بالنا بس ما تطفي اللمبة. طبعا خلي بالكم الزمن كده كبر قوي، الزمن كده اهو لغايه ما ايه انطب. هنا بقى في كم ملاحظه كده يا ريت هقول لكم عليهم. اول ملاحظه، واحد هيسالني يقول لي انت اللمبه هنا هتقعد حوالي 30 ثانيه او من 25 ل 30 ثانيه. لا دول مش كفايه، انا عايز اكبر الزمن اكتر من كده. الموضوع سهل جدا جدا وما فيهوش اي مشكله. بنيجي على المكثف اللي هو بتاع اللي انا شرحته في النظري، المكثف ده، ونغير من القيمة بتاعته نجيب اكبر شوية. نشوف المكثف ده كان قد ايه مكتوب عليه، نبص كده نحاول نجيب الرقم اهوت 100 مايكرو فاراد 25 فولت اهو، ادي القيمة بتاعته اهو 100 مايكرو فاراد 25 فولت. شيل المكثف ده وحط بدل 100 مايكرو فاراد حط 500 مايكرو فاراد، حط 1000 مايكرو فاراد، مفيش عندي مشكلة خالص. كل ما كبرنا السعة بتاعة المكثف كل ما الزمن هيزيد. يبقى اذا زي ما شرحت ان كل ما غيرنا وكبرنا سعة المكثف كل ما غيرنا من قيمة الزمن
بتاع تشغيل الدايرة. يبقى كده كبرنا الزمن. حضرتك عايز تكبر الزمن عن نص دقيقة، توصل دقيقتين وثلاث دقايق وخمس دقايق كمان، حط المكثف ده 1000 مايكرو فراد أو 500 مايكرو فراد، يعني كبره علشان تكبر الزمن. دي الملحوظة الأولى اللي عايز أقولها على الدايرة. الملحوظة التانية بقى، إن الحمل هنا مهما زاد ملوش دخل بالدايرة. بمعنى ايه؟ يعني انا مثلا بدل ما هحط على الحمل هنا لمبة واحدة، لا انا جيت حطيت مثلا 5 لمبات، يعني زودت الحمل، بدل لمبة واحدة حطيت 5. مفيش مشكلة خالص. ليه بقى؟ لان الحمل هنا هوت بيبقى على مفتاح الريلي اللي موجود هنا، وهنا الريلي بيستحمل لغاية 10 امبير. يعني اذا الحمل هنا ملوش دخل بالدايرة خالص، مش هيأثر فيها. حط هنا حمل زي ما انت عايز، لمبتين 3 4 5 زي ما انت عايز، لكن الدايرة هتشتغل بكفاءة، ما لهاش دخل خالص. لان زي ما قلت ان الدايرة الالكترونية هنا ملهاش علاقة خالص بالحمل. هي الحمل كله، الحمل هنا يعني على الرشتين بس في الريلي، لكن ملوش علاقة هنا خالص. ممكن استخدم الدايرة مثلا في العمارة مثلا اللي انا ساكن فيها، احط في كل دور لمبة، في كل دور يتحط لمبة، ويتحط قطعة تلامس في كل دور، قطعة معدنية، علشان خاطر اللي يلمسها اللمبة، اللمبات كلها بقى في الأدوار كلها تنور بعد مثلا دقيقتين، بعد 3 دقايق، بعد الزمن اللي أنا عايزه تبدأ تطفي، وهكذا. يبقى التلامس هيبقى موجود في كل دور. وهنا زي ما قلت انا في الجزء النظري في البداية، ان انا عامل الدايرة دي قدام باب شقتي، وقطعة معدن صغيرة جنب باب الشقة كده، بلمسها اللمبة بتنور لغاية ما بنزل الشارع اللمبة تطفي، وشغالة بكفاءة عالية جدا. ارجو ان يكون الفيديو عجب حضراتكم، ولو في اي استفسار او اي سؤال او اي حاجة انا تحت امركم. اكتب لي تحت الفيديو وانا تحت امرك. شكرا لحضراتكم.